menteur. عبالكم l'ennemi d'un vrai menteur c'est qui؟ Quelqu'un qui a une très bonne mémoire. هذاك اللي يغلب le menteur. تلعبش معايا، انا vrai ماشي قدك وماشي ال niveau تاعك. واذا والفت لي شيتولك ويضربوا لك البروصه parce que يخافوك، انا j'ai pas peur de، انا ما نخافش منك، j'ai pas peur de toi. وانا نهار اللي كلاشيتني وريت لك انا واش نكون في ارض الواقع. صدموا لك l'institut تاعك الرجال، وراو لك حنايا شكون. الضربة نهار اللي مات نايل الله يرحمه وفرنسا كانت مقلبه، كنت خايف غير يحرقوا لك l'institut و le magasin تاعك. وانايا ما حبيتهاش malgré tout، ما نحبش الخساره. موراها خرجت فيك دعوتي direct، طردقوا لك الدار، ومازال اللي خلط فيا يخلص. جميع واحد اذاني يخلص، العدالة الالهية تلحق. اني جاية عندك، انا قادمة لحومتك، وكونك مرا وخرجي لي. اني جاية، كونك مرا وروحي قابليني وقولي لي هذيك الهضرة اللي كنتي تقوليها. الا ما مرستكش ولا ما فرقعتكش ولا ما قرضتكش ما نكونش بنت وهرانيه، ما جابتنيش وهرانيه حره. اش كتقول مدام خيريكا؟ اويلي قالت لك باللي سمينه. وعلاه انت يا اختي عندك taille 36؟ كيلي جينا انتيا جيجي حديد ها مانكا انتيا، وانتي كي دايرة pingouin. انا على الاقل اذا سمنت وما راه وجي عليا. حنبوك عطيني ال numéro تاع الدكتور تاعك باش ما نديرش الغلطة ونروح نتعاود عندها. شفت روحك كيفاش عاودك؟ شبه منحرف متوازي الاضلاع، دربوكه لابسه سروال.